بدر المطوع. ما يميز بدران من التسديدات القوية قبيل منطقة 18. بدر المطوع نتابع مع فهد الأنصاري، يملكان لقدم يمنى. بدر المطوع، بدران جمالك جمال، دلالك دلال، أسطورة، نجم بدران. يا الله يا الله على جمال الأهداف، يا الله على الديربي. تابعوه راقبوه يا رباه يا إلهي. هي قادسية، يا ليلي يا عيني يا الأصفر، يا ليلي يا عيني القادسية. هكذا جماهير القادسية. الزعيم الملكي يضرب بقوة ولا يبالي، يضرب بقوة ولا يبالي. هكذا الزعيم الملكي. إذا كان لديك إمكانية ينفذ بدر المطوع. الله، جول للغاسية. بدر المطوع يعلقها بال90 والموسوي في وعبد الغفور في مرمى المطوع. الله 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 على المطوع. بدر المطوع يسجل الثاني.